مش عارف ابدا منين، والله ما انا عارف ابدا منين. طب الموضوع صعب يا جماعه، مش عارف ابدا منين، اقول لمين بس ابدا بقى. عندي سؤال. طب اصبر هقول لك ابدا منين. عاوز اوجه رساله في بدايه الفيديو ده لاخويا الاهلاوي، لما نزلت من الترجي تلاتك عرفت تنام ازاي؟ ادونا الوصفه يا جماعه، الموضوع صعب والله. انا عاوزك تقول لي بعد ثلاثيه الترجي انتوا نمتوا ازاي؟ عاوز حد يديني روشته بالله عليكم، بعيد عن الهزار وبعيد عن التحفيل. حفل زي ما انت عاوز، ما انا حفلت عليك قبل كده يا عم، مش مشكله. الزمالك وبعيد عن الهزار بقى بيخسر اسهل بطوله السنه. الزمالك على ملعبه وسط جمهوره، انا مش عارف اقول لك سبب الخساره غير ان انا قلت لك قبل كده واتهاجمت وخدت على دماغي فيها ان الزمالك كسكواد هو اقل سكواد من حيث العدد في الدوري المصري بحاله. الزمالك معدوم الخيارات. انت النهارده وانت حتى كسبان 1-0 والزمالك اداؤه متراجع، قول لي مين على الدكه هينزل يغير لك الموقف؟ مفيش. تبص تلاقي سيف الجزيري لعيبه كلها عيانه بره، مفيش حد عندك نجم سوبر ستار هتقول ده هينزل يغير وضع اللقاء، مفيش. البدلاء ميتين. فالزمالك النهارده بأداء سيء، أداء باهت، بيخسر نهائي أفريقي مهم كان يقدر يحل لك أزمات كتيرة، وده اللي حذرت منه. لكن النهارده أنا مش عارف ألوم مين، ألوم الإدارة على السكواد ده ولا ألوم السكواد؟ بس ألوم السكواد إزاي؟ أنا شايف البدني اللي وقع كان كبير عايزين نتكلم فيه، لكن تعال نتكلم في البداية. في مقولة منسوبة لسيدنا عمر بن الخطاب بيقول لك لو كان الفقر رجلا لقتلته. انا بقول لك لو كان الجبان او الجبن رجلا لقتلته. الجبن ده اوسخ حاجه. انت النهارده بتلعب نهائي قاري مشحون بجماهير اللي عملت اكتر منها وزياده. الداخله وجمال الداخله عملوا مباراه ملحميه. انت النهارده ضيعتها بخوفك يا كابتن معتمد. كمان رساله لكابتن معتمد، يا كابتن معتمد عندك الظروف معينه بضغط جماهيري كويس، وسيناريو لو بيتفسر من افشخ زملكاوي مش هيتفسر كده، من واحد معجون زمالك مش هيتفسر كده. ضربه جزاء صحيحه مليون في المية. سيبك من الكدابين الهجاصين الناس اللي هي هجوزات دول. ضربه جزاء بيتحصل عليها ادم كايد بيخش باذن البكر وداي الدباغ ويسجل الهدف الاول عشان خاطر سيناريو اشد المتفائلين اللي معجون بميه الزيت ما يتخيلوش 1-0. اقعد بعدها سؤال، ليه 85 دقيقه تحت الكوره؟ ليه سايب لهم الاستحواذ بطريقه ترعب؟ انت النهارده مهمتك هم يمسكوا الكوره، يروحوا هجمه خطيره جدا جنب العارضه فوق العارضه، غلطات من الدفاع كان ممكن تسبب في هدف بيشيلها الماهر اسلام قبل خروجه، بينزل عواد. مباراه انت قاعد طول ال 90 دقيقه بما يرضي الله الان. ليه انا سايب لهم الاستحواذ؟ العب كوره ياخدوها على هجمه مرتده، ده ليه سايب لهم كوره؟ ليه خلوهم متجرئين عليا كده يا راجل؟ ده الفرقه دي بص لك حاجه، كلكم انسى بقى الماتش وانسى تغييرات وانسى معتمد جمال، كلكم وتغيير سيف الدين الجزيري دي كوم تاني. هل هو سريع؟ لا. هل هو مهاري؟ لا. هل هو خلاص؟ لا. هل هو لعيب كوره اصلا؟ لا. بينزل يهبب ايه يا كابتن معتمد؟ يعني هو بينزل انت شايف منه ايه هينزل غلق اللقاء؟ ما في حاجات احنا ضيعناها بجبننا وخوفنا وتغييراتنا الغلط. انت النهارده مع احترامي لفريق اتحاد العاصمه عمل مباراه عالميه على الزمالك، واللي يقول لك كده كذاب. انا ما بقولش الحقيقه وما بخافش من حد ولا محسوب على حد. مش هطلع هتجاص لك زي الناس اللي طلعوا على السوشيال ميديا ويطلعوا مشاهيرهم بالملايين. ما ممكن اطلع اقول لك الحظ والدنيا والظروف والتيت والشريط، لا مش هقول لك كده لان ما حصلش كده. مش هطلع مثلا اكاد اكذب وادلل زي صناع نص صناع السوشيال ميديا كده. لكن انت النهارده مباراه اسهل ما يمكن في حوار انك تديرها، سيناريو حلو خالص. لكن انت النهارده اخترت ان انت تكون جبان، اخترت انك تلعب 85 دقيقه خايف ومرعوب. ليه يا كابتن معتمد؟ ليه؟ تغيير سيف الدين الجزيري ايه اللي استفدت منها؟ طب ناصر ده جات له كوره، ده جات له كوره من اخوان الفنا بالزاويه يا راجل، انت بيعملها كعب ورا الجون قدامه، هو الجون تتلعب كده عرضيه شوط. لا انا عاملها بالكعب مع عليك. ما احنا هقول لك ايه؟ مديت مش عايز اقول لفظ وحش، ما علينا. طب هو فادك ولا ناصر منسي اللي كمان تغييرته ما كانش كويس؟ وليه اصلا خروج شيكوبانزا؟ على الاقل خالص كانوا خايفين منه، كانوا بيعملوا له حساب بسبب سرعاته. اي نعم ما كانش موافق، واي نعم ده مستوى شيكوبانزا اللي احنا حافظينه وعارفينه، صح ولا غلطان؟ غلطان قول انت غلطان، ورد عليا في الكومنتات، ابوس ايدك ورد عليا في الكومنتات. وقلت لك لو انت وصلت معايا الحته دي والله اللايك مش بفلوس، والله اعمل يا عم لايك خلي الفيديو يرتفع بقى. ما علينا. في النهايه اقول لك بموعود الله الزمالك لا يستحق فوز بالبطوله ايا كان. ما تقولوش اصل سيناريو الذهاب وسيناريو العوده. انت النهارده كنت خايف وجبان، اتقابلت باللي حصل في الملعب ده. انت النهارده فاز الاحق، فاز الاشجع، فاز اللاعب مباراه كويسه. الزمالك بصراحه في المباراه دي مش هو اللي يقدر
يكسب البطوله، لانه النهارده الاتحاد العاصمه كان احسن افضل اخطر. انا هقول لك بمجد الله فاز من يستحق الفوز. من النهايه نطلع في حته النهايه، حته برضه جوهريه مهمه جدا. انت النهارده محمد شحاته مع ظروف وفاه والده رحمه الله عليه وشويه الجمهور المدلسين الكدابين اللي هقول لهم حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، انا خصيم كل واحد قدام ربنا ابتلى يعني قال على الراجل ده ما لسه فيه. اقسم بالله انا نفسي ربنا يحط كل الناس اللي شافت الراجل ده وبتحفل عليه في مكانه، ربنا يجعلك تشوف اللي هو شافه. محمد شحاته اللي انا خايف عليه بعد كده من اللي هيحصل، محمد شحاته اللي ممكن واقعه زي دي تاثر على حياته الكرويه الى النهايه. محمد شحاته اللي النجم نقول ذاك الموسم ده، بل من ساعه ما جه نادي الزمالك اي نعم ليه ماتشات سلبيه جدا وده طريقه اللعيبه في مصر كلها، لكن انت النهارده حكمت على راجل بالاعدام لمجرد وفاه والده رحمه الله عليه، وان هو ما قدرش ينزل. استغفر الله العظيم، يعني هو مش ربنا عشان هيئ الظروف انه يقدر ينزل، محدش فعلا هيتوانى ان يكون جنب والده يعيلوا الكلام، لان الناس بقت تدخل حاجات مش في الكوره. في الكوره حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا جماعه. احنا قلت لك قبل كده احنا مش اوصياء لربنا على الارض. انت عمال تاخد احكام وانت ما انتش عارف حاجه في واقعه هو صاحب المشكله نفسه ربنا عالم بظروفه. في النهايه دي كوره، لكن انتوا شويه اوساخ. والله الناس اللي بتشهد في ده ما هي ايه الناس ما شفتش بربع جنيه تربيه يا جدعان، حرام عليكم، خلي بالكم، افصلوا الكوره عن الحياه العامه. ايه يا جدعان ده؟ ما انا راجل زي كده معزوم النهارده عادي، مش هيديني فلوس عشان حققت دمي. لو كنت رئيسي مش هيديني فلوس. انت اللي بتغلط وانت اللي هتحاسب قدام ربنا. الراجل ده مش هيسامح اي حد خد في عرضه ولا خد في كلامه. بعذركم ساعات من السخونيه اللي انتوا فيكم كجمهور، لكن اللي بيحصل ده ما هو الا واحد كاتب كلام عارف وبيقول ايه. لكن الشتيمه ممكن تطلع جاجولي كده من السخونيه وربنا بيغفر ويسامح. لكن يا جماعه حرام، يا جماعه ما تاخدش حكم على حد وانت ما انتش مكانه. اللهم لا انا وانا حاسب كل الناس دي، لو انا مكانه والله ما سامح ولا حد. ما علينا. بص يا سيدي، انت النهارده بسبب ظروف محمد شحاته ليه بتدخلوا ضربه جزاء؟ ليه بتدخلوا تشوط ضربه جزاء؟ وفي حاجه يعني انا كان عقلك فين؟ والله ما انا عارف كان عقلكم فين. تغيير حتى وليد الدباغ، انت عارف انا لو مدير فني قوي اقسم بالله طلع سيف الجزيره ولا انا هاخدكم نزول سيف الجزيره، مش هطلع وليد الدباغ ايا كان. وليد الدباغ احسن لاعب في الملعب النهارده، راجل بيحاول بيقاتل جاب لك جون، راجل في كل حته في الملعب بيجري، ده اللي قال عليه مهاجم. نقطه من اول السطر. لكن الحته اللي مش فاهمها قوي يا جماعه، احنا قلنا اسبوع مريحين فيه، هل المشكله دي بسبب البدني عشان ضغط الموسم، ولا هو كان متدربين زياده، ولا شالوا فوق طاقتهم؟ لكن الاتحاد العاصمه عنده رجاله الهاكر بيشوط ضربات الجزاء في حته مستحيله لا عوض ولا غيره ولا مايكل نور حتى ولا اسمه مانويل نوير ولا اي جون ما يقدرش يشوط ضربات الجزاء دي، كلها في الحته اللي فيها ابليس. في النهايه بما يرضي الله الواحد الزملكاوي فاز من يستحق. ازاي ما جاش الماتش؟ الخوف والجبن اللي عمله كابتن ابراهيم جمال ظهر عليه وطفى عليه، واحنا مش مكتوب لنا ناخد بطوله قويه مع مدير فني اجنبي في الفتره الحديثه على الاقل شيء، اللي طبعا خدنا قبل كده مع كابتن الجوهري. في النهايه لو عجبك كلامي واول مره تشوفني استاذنك من فضلك بعد اذنك انك تعمل لايك واشتراك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك جديد. ما عجبكش كلامي ممكن تقول لك في الكومنتات رايك انت فوق دماغي ويحترم، وان شاء الله اشوفك جديده والسلام.